يوم 9/4 كان دنيا غروب أنا من افتتحت التلفزيون، يعني شفته. أولاً من شفته أصلاً باوعت هيجي رأساً بدلت وجهي، أصلاً ما أقدر أشوف خلقته شنو، يعني مو حتى هو قاعد مو ما أقدر أباوع عليه يعني. باوعت عليه قلت له شوف ايش قد لعبت بينا، ايش قد ما يخالف، بس احنا الحمد لله والشكر بفخر واعتزاز ربينا أولادنا، ذولاكم إذا راحوا شهداء راحوا. يعني مميزين كنا احنا، أنا حتى ملابس اشتريت له والله الشاهد، يعني لما قالوا روحوا يجون وراكم. كم سنة كنت أنا للسقوط أنا محتفظة بهالملابس، بعدين انطيتها بثواب. يعني هذا جرح ما ينسي، يعني شوف صار تقريبا جد 40 سنة، تقول خلي يصير إذا الله ينطي عمر يطير 100 سنة، بس ما ينسي أصلاً ما ينسي، لأنه فد مأساة شفنا ما حد شافه. يعني الصبح أقعد من أريد أسوي استكان شاي يتريق ومقبال، دائما أقرأ فاتحة وبعدين أطلب من رب العالمين، نقول إلهي ما دام نزلت هالبلاء على راسنا خلي أعطينا الصبر وياه. أنا قبل كنت هنا أكو مقبرة بهش الزهراء بها الشهداء، كانوا وياه سبحان الله الشهداء اللي ما عندهم يسموهم قوم نام هنا، يعني جندي المجهول. يعني من سبحان الله أنا كنت أروح هناك أقعد هالقد أقرأ لهم وهالقد أبكي شنت، أقول يا إلهي صبر عوائلهم يا رب، ذولا ما يدرون من يقول لهم. أنا أول طبتي لبغداد ورا السقوط، من رحت ذاك اليوم طلعوا صدامة من الهاد، كانوا مطلعية. واه والله وذكرت حضرة زينب قلت لها الله أكبر إيش جريتي، رجعتي للمدينة، لأن أنا طبتي لبغداد نفس الشي كانت، لا أهل ولا عشيرة ولا كل أحد ماكو، حايرة ومستحيرة كنت والله. ابني كان يدرس بالجامعة ذاك الوقت، يعني هنا بجامعة طهران كان، فمن صار السقوط متلهف يريد يروح لبغداد على أساس سجون تنفتح يشوف أبوه يشوف أخواله. راح البيت عماتهم ما بالهم هو يدري يعني أبوه هيك جاي، قاموا يتباكون وما أدري شنو، فهو افتهم صارت بحالة نفسية. أنا ما حاكيتها لأحد هسه أحكي، تلوعت ويا هذا الولد أنا الليل كله يفتر دايم إحنا بشقة كنا نشوف شبابيكنا على الحال. أقول له ماما هاي الجوارين يعرفوك أنت شنو من الشي، يشوفوك واقف بالشباك ليش مدري وأنت إيش بيك، بالآخر عبالهم واقف لفد سبب، يعني ما يشعر كان والله من طب علي، عمري ما أنسى منظره تهرب من راسه الرجل، حذاءه ما يبين كان الله الشاهد. يعني راح انفجع ما حكى، يقول ولا بكيت قدام عماتي. بعدين قلت اريد اروح ازور بالنجف، يقول رحت باميره المؤمنين هل قد صرخت تبين الله قال. والله شرفت يزيد هيك بلا ما احس روحي احكي وياك، روح لاقي مصيرك وان شاء الله كليتنا واقفين وياك على الصراط نتحاسب وياك. ذاك الوقت جاوب، شو تريد تجاوب؟ مثل ما حرقت قلوبنا الله يحرق قلبك ان شاء الله دنيا واخره.